الدرس العاشر من المرحلة الثانية نتعلم على برامج الارك جي اس بثلاثة مراحل. أهلا وسهلا فيكم مشاهدين ومشتركين قناة جي اس فور وي. في هذا الدرس سيتم شرح التحليل الهيدرولوجي لمنطقة جغرافية ما من خلال أدوات التحليل الهيدرولوجي، والهدف من هذه التحليلات بشكل عام تحديد مساحة أحواض التصريف المائية للمنطقة الدراسة. على سبيل المثال كيفية استغلال الأحواض لتجميع المياه والأبار، يعني طلع عنا مناطق تجميع المياه والأبار، احنا نشوف كيف نقدر نستغلهم ونستفيد من هدول الأحواض، بالإضافة إلى أفضل المواقع لبناء السدود المائية. طبعا هدول 3 أهداف، لكن في عنا كثير من الأهداف، احنا بنكتفي في ذكر 3 أهداف. قبل البدء بالدرس يفضل عند إنشاء أي تحليل أو أي نوع من التحليلات أو مشاريع أو تطبيقات للبرامج الارك جي اس، يفضل ضبط أمور في بيئة العمل من خلال قائمة المنيو بار. في عنا قائمة الجيو بروسيسنج، في عنا القائمة environment. طبعا هاي القائمة اللي بتختص في بيئة العمل، يعني احنا بنقدر نعمل ورك سبيس من خلال نختار الاوتبوت اللي دائما اي مخرج من اي تحليل بدل ما يكون ديفولت بنختاره في فولدر معين. مثلا نختار هذا الفولدر، نختار الداتابيس. ايضا في عنا البروسيسنج اكستنت، يعني المقصود فيه اختيار منطقة التحليل او مدى المعالجات الجغرافية. طبعا احنا هون نقدر نختار الاكستنت من خلال طبقة معينة او راستر ممكن يكون. هاي عنا اريا، طبقة اسمها اريا منطقة الدراسة. وايضا نقدر نختار السناب راستر، يعني نختار هذا. في عنا شغلة ثالثة في الانفايرومنت في بيئة العمل، الراستر انالايز. في عنا 3 أمور في هذا الخيار. أول شيء عنا حجم الخلية، بنقدر نختاره من خلال طبقة معينة يكون حجم الخلية مشابهة. وأيضا في عنا طريقة حجم الخلية من خلال اليونتس. وأيضا في عنا غلاف المخرجات، اختار أيضا الاريا. هيك احنا ضبطنا بيئة العمل للتحليل اللي نقوم فيه. نرجع للدرس او بالتطبيق العملي. طبعا في وصف الفيديو في اسفل شرح الفيديو والوصف، يعني راح يكون الخطوات بالترتيب لإجراء التحليلات الهيدرولوجية. اولا في عنا احنا نقاط ارتفاع. هذه النقاط الارتفاع الموجودة عنا هون جبناها من جوجل ايرث، تمام. بعدها عملنا لها راستر، حولناها لراستر لدم، يعني بهذه الطريقة. إذا بنلاحظ هون عدد النقط قليل أو مش قليل، إحنا بنقدر نكثف الأعداد. فإحنا عشان نزيد دقة الدم الموجود عندنا أو نموذج ارتفاع الرقم، عشان نزيد الدقة تبعته نقدر إنه نحول الدم لراستر من خلال صناديق التحويل. بنروح على from raster to point، نختار اللي هو موجود عندنا. طبعا هاي الاوتبوت عشان انا عرفت بيئة العمل، فمباشرة بيجي على المكان اللي انا حفظت فيه. طبعا عدد النقط اللي استخدمتها هون او في اول دم، هاي مجموعة النقط. اول اشي انه هم مجموعهم 1967 نقطة، من خلالهم عملت الراستر او الدم الاول اللي اسمه تيست. بعدين انا حولته لمجموعة نقاط، عدد كبير من النقاط، 4000 او 45603 نقطة. والملف الاول كان 1967 نقطة، فهون بكون الادق الشغل. طبعا كل نقطة في إلها قيمة، أو كل نقطة في إلها value معين، قيمة معينة.
بعبر عن الارتفاع، عندنا هون 747، 52 وهكذا. أما النقط، مجموعة النقط الأولى في فراغ كبير هون، أما مجموعة النقط غطت جميع الشكل، لذلك راح يطلع عنا نموذج ارتفاع رقمي دقيق جدا، بيساعدنا في دقة أو جودة المخرجات والتحليلات الهيدرولوجية. نحول ملف البوينت المناسيب الارتفاع لراستر من خلال أداة في عنا موجودة في Spatial Analyze Tools. بعدها بنروح على الانتربوليشن اللي هي ملء الخلايا الغير معروفة القيمة. في عنا السبلاين، نختار طبقة النقط. طبعا الزد فاليو فيلد يعني نختار الحقل الخاص في اللي فيه أرقام الارتفاعات اللي هو الجريد كود. لو رحنا على Open Attribute Table، في عنا فيلد اسمه جريد كود موجود فيه مناسيب الارتفاع. نترك كل شي ديفولت. طبعا ظهر عنا طبقة دم أو نموذج ارتفاع دقيق اللي هو السبلاين من خلال الأداة. نقدر احنا نستغنى عن هذا النموذج، نعمل له ريموف السبلاين، خلينا نكتب عليه دم. هيك احنا صار في عنا راستر دقيق بشكل أدق من اللي كان موجود سابقا. تاني خطوة من خلال الهيدرولوجي أو صندوق الهيدرولوجي، بدنا نقوم في معالجة وملء قيم الخلايا الراستر اللي هو الدم الظاهر عندنا اللي راح نعتمد عليه التحليلات الهيدرولوجية من خلال الأداة فل. نختار الدم، نكتب الاسم فل، نختار الاوتبوت الاسم، او خلينا نسميه فل شحطة. اعطاني ايرور قبل شوي لانه الاسم فل كان موجود عندي، فبدناش يكون في دبليكيت للاسماء. تمام، نعمل اوكي. بظهر عنا بعد معالجة وملء الخلايا في الملف الراستر الدم. هاي أول خطوة من صندوق الهيدرولوجي. بعد ما نقوم بعملية الفل، نقوم بعملية الفلو دايركشن لاستخراج اتجاه الجريان المائي. في عنا أداة اسمها فلو دايركشن تظهر لنا الاتجاه الجريان المائي، خلينا نسميها فلو دي اي ار. ظهر عنا هذا الراستر. إذا اطلعنا على أرقام أو الأتريبيوت الموجودة في قيم الخلايا، بنلاحظ في عنا الفاليو 1 و2 و4 و8 و16 و32 و64 و128. كل رقم بيعبر عن اتجاه معين. كيف يعني؟ عنا قيم خلايا الراستر المستخرج من الأداة فلو دايركشن اللي بتعبر عن اتجاه الجريان المائي. تمام. في عنا بالوسط اللي هو حجم الخلية. مثلا احنا عنا حجم الخلية 4 ب4 او مثلا 50 ب50 او 30 ب30 حسب الحجم الموجود عنا. المهم في عنا الارقام لو القيم اللي راح تطلع في الفاليو تبع الراستر 1 و2 و4 و8 و16 و32 و64 و128. رقم 1 بيعبر عن اتجاه الشرق، اتجاه الجريان شرقا.
رقم 2 جنوب شرق، 4 جنوب، 8 جنوب غرب، 16 غرب، 32 شمال غرب، و64 شمال، و128 شمال شرق. هذا المقصود في القيم ظاهرة عنا هون، اللي تم عملها تصنيف تلقائي. أنا بقدر أعمل سيلكت لكل مثلا القيمة تبعتهم 16 وهكذا. بعد أداة الفلو دايركشن في عنا أداة اسمها فلو accumulation، مقصود فيها عشان نقدر ننشئ مناطق تجمع المياه في كل خلية. يعني بعد ما صار في عنا خلايا أو بدنا ننشئ مناطق تجمع المياه من خلال الأداة فلو accumulation. عندنا المتطلبات لهاي الأداة الفلو دايركشن. طبعا الفلو دايركشن اللي هو الفلو DIR، بنعمل بعديها اوكي. طبعا جميع الخيارات الاوبشنال نتركها ديفولت، نعمل اوكي. بظهر عنا الراستر الخاص بالاكيوميليشن. هاي ظهر عنا راستر. طبعا هذا الراستر خلينا نعتبره بغلب في القراءة، فاحنا بدنا نقوم بتحسينه ونخرجه بشكل افضل من خلال مجموعة الصناديق الكونديشنال. في عنا أداة اسمها الكون، اللي هي بتكون بفصل أجزاء معينة من ملف الراستر. نختار الكونديشن راستر اللي هو الفلو accumulation. بعدها بنعمل SQL للفاليو. طبعا لو نظرنا على الوصف الخيار الاوبشنال اللي عنا هون، في عنا الفاليو اكبر من 100، نقدر احنا نعمل الفاليو اكبر من 100 مشان توضح لنا الرؤية او انه يصير في عنا تحسين. طبعا كل ما قل الرقم عن 100 بتزيد الدقة، وكل ما زاد الرقم عن 100 بتخف الدقة والريزوليوشن تبع الشغل والتحليلات. طبعا انا عشان منطقة، يعني خلينا نحكي منطقة صغيرة الحجم، يعني هاي أنا شغال على سكيل 1:8000، يعني منطقة تعتبر صغيرة، فيفضل إنه خليها الفاليو 50. أما بالنسبة للخيارات التحت عنا إذا تحقق الشرط الأقل من 50 أعطيني القيمة رقم 1، وإذا ما تحقق أعطيني القيمة رقم 0. نعمل أوكي. صار في عنا تحسين، صار عنا هيك تحسين لمناطق تجمع المياه. بعدها من خلال هاي المناطق الواضحة اللي هي رقمها 1، الفاليو فيها 1، تمام، راح من خلال هذول القيم نستخرج الستريم اوردر. المقصود فيه يعني أودية التصريف أو الأودية اللي بتودينا على الأحواض التصريف. من خلال صندوق الهيدرولوجي في عنا الأداة ستريم اوردر، نختار المخرج الكون، بعدها بنختار الفلو دايركشن فلو DIR، ونعمل اوكي. هيك احنا صار عنا رتب لقيم او الخلايا شبكة الجريان او الأودية المائية. طبعا الأودية الأقل تتجه إلى الرتب الأعلى، وكل 2 من الرتب القليلة أو من ذات قيمة معينة بتتجه نحو الرتبة الأعلى منها. كيف يعني؟ لو خلينا نغلق الجميع ونخلي عنا، أو قبل ما نوضح شو المقصود في الستريم اوردر أو شو باستخراج الأودية، يعني مباشرة بدنا نحول المخرج لطبقة خطية. طبعا ظهر عنا 5 رتب. شو المقصود بالرتب؟ بعد هاي العملية راح يتم شرح شو المقصود بالرتب. نعمل اوكي.
نغلق الستريم. صار هاي الطبقة ظهرت عنا الرتب والأودية. في عنا الجريد كود من 1 ل5 لازم يكون، يعني من هاي أقل قيمة 1 وأكبر إشي 5. فإحنا نقوم بعمل سيمبولوجي للحقل جريد كود. طبعا أكبر رتبة خلينا نميزها رقم 3 ورقم 2 والباقي زي ما هو. سريعا نقدر نعمل ليبل. نقدر احنا الرتبة نختار الحقل جريد كود، بعدها نعمل شيفت 7 علامة الاند، نكتب نيو نكتب في بي نيو لاين، بعدها نختار طول الخط او طول الوادي او طول اطوال الاودية. نعمل ابلاي اوكي. بظهر عنا كل رتبة، هاي الرتبة رقم 1 وهي طول الأودية بهاي الطريقة. عملنا ليبل، نقدر نخفيهم الليبل من هاي الخيار، نظهرهم وقت ما بدنا. بعد ما صار عنا طبقة خطية خاصة في الأودية الخاصة في التجمعات المائية. في عنا طريقة تشكيل الرتب. في عنا الرتب من 1 ل5، كيف بيتم تشكيلهم الأودية اللي بتتجه نحو أحواض التصريف. في عنا مثلا الرتبة رقم 1، كل رتبتين من رقم 1 بيجتمعوا مع بعض بروحوا على الرتبة 2. كل رتبتين رقمهم 2 هاي اللون أحمر بيجتمعوا في الرتبة 3. كل قيمتين من الرتبة رقم 3 بيجتمعوا مع بعض يتجهوا نحو الرتبة رقم 4. في عنا رتبتين رقمهم 4، 1 2 رقم 4 بيجتمعوا في الرتبة رقم 5. لو مثلا نفرض انه في عنا رتبة رقم 6، فراح نلاحظ انه في عنا مجرى وادي رتبته 5 يتجمع مع مجرى آخر رتبته 5 وبنتقلوا إلى الرتبة رقم 6. هاي فكرة الأودية تتجمع نحو أحواض التصريف. كل قيمتين مع بعض بتجمعوا في رتبة أعلى من الأخرى. أحواض التصريف إحنا بنقدر نخرج من خلال أداة البيزن جميع الأحواض التصريف. نختار أداة البيزن، بعدها نختار الفلو دايركشن. عندنا الفلو دي اي ار اللي هو الفلو دايركشن اتجاه الجريان المائي. نعمل اوكي. راح يظهر عنا راستر بأحواض التصريف. ظهر عنا يعني من خلال الصورة الراستر هي حوض، حوضين، 3، 4 أو حوض، حوضين، 3. دول 3 أحواض رئيسية، وباقي الأحواض بتكون فرعية أو ثانوية وتكملتها بتكون خارج منطقة الدراسة. فإحنا راح نهتم في المساحات الكبيرة أو في الأحواض التصريف الكبيرة. نحول من خلال أداة التحويل من راستر لبوليجون. في عنا فروم راستر، بعدها راستر تو بوليجون. راح يظهر عنا طبقة من نوع بوليجون فيها أحواض التصريف. ظهر عنا 27 حوض، نرتبهم من حيث المساحة. هذا أكبر حوض، وهذا ثاني حوض، وهذا ثالث حوض. نهتم في 3 أحواض. باقي الأحواض بتكون ثانوية تكملتها برا الرسمة. هاي الطريقة الأولى لاستخراج الأحواض لمجموعة أحواض. في عنا طريقة أو أداة تخرج لنا
حوض واحد وهو الرئيسي، لكن بلزمنا طبقة نقطية واحدة. نقدر احنا نضيف شيب فايل جديد، اي نيو شيب فايل نسميه بوينت، نختار البروجيكشن او نظام الاحداثيات والاسقاط، نعمل ستارت اديتنج. تمام، نفتح الستريم اوردر يعني عودة التصريف، نعمل سيلكت هاي اكبر حوض تصريف عنا لونه ازرق، نعمل حكينا ستارت اديتنج، بعدين نروح على جريد فيتشرز، نختار نقطة واحدة. تمام، نعمل ستوب اديتنج، في عنا نقطة واحدة. بعدها بنروح على الأداة اللي راح تساعدنا باستخراج أكبر حوض تصريف موجود في هاي المنطقة. نرجع على صندوق الأدوات سبيشال أنالايز تولز، وعلى الهيدرولوجي، وعلى آخر أداة الووتر شيد. نختار طبعا في عنا الفلو دايركشن، هاي الفلو TIR، بعدين في عنا انبوت راستر او طبقة الباور اللي هي الطبقة النقطية. بعدها بنعمل اوكي، راح يرسم لنا حوض التصريف الاكبر هي ظهر عنا. طبعا هذا نفس الاشي بنقدر نحوله لبوليجون، فينا فاليو واحد فقط، قيمة واحدة، فبيطلع لنا مساحة واحدة او بوليجون واحد. نظهر طبقة الأحواض، فالأداة الووتر شيد هي بتكون أدق من البيزن. طبعا هيك احنا وصلنا لنهاية التحليل الهيدرولوجي لمنطقة جغرافية معينة. طبعا الدارسين أو مهندسين أو المهتمين في المجال دراسة المياه والتطبيقات والتحليلات الهيدرولوجية بيقدروا يستفيدوا من هدول الأدوات بشكل كبير جدا. فأنا بتمنى أنكم أخذتوا فكرة عن أدوات التحليل الهيدرولوجي، وتكون نقطة بداية لتطوير كثير من الاستخدامات اللي راح تستفيدوا منها. ونهاية الدرس، والله يعطيكم العافية، وشكرا على المشاهدة، والسلام عليكم. لا تنسى تعمل سبسكرايب لمتابعة القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، ولايك وشير الفيديو لتفيد أي شخص حابب يتعلم على ArcGIS. رابط القناة على الفيسبوك بأسفل المقطع تجدوه. وشكرا للمشاهدة، والسلام عليكم.